السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نضال. شو الأخبار شباب؟ كيف الصحة؟ إن شاء الله تمام. رجعت لكم بحلقة جديدة من لعبة كلاش أوف كلانس. وكالعادة قبل ما نبدأ المقطع يا ريت تعطينا لايك ويا ريت تشترك بالقناة إذا أنت مش مشترك لك كل ما جديد بقناتي. وخلينا نبدأ. يعني اليوم الشباب جايب لكم أقسم بالله يعني ثغرة خرافية، ثغرة دمار، يعني ثغرة يعني احتمال تغير مستقبل اللعبة. فاليوم جايب لكم ثغرة يعني جدا دمار، لكن لازم تلحقوها قبل ما تسكر. فاهمين علي كيف؟ فاليوم جايب لكم ثغرة صندوق الجواهر. يعني صندوق الجواهر يطلع كل اسبوع مرة او كل اسبوع مرتين. اليوم راح اشرح لكم ثغرة كيف تخلي انت صندوق الجواهر يطلع لك كل يومين، يطلع لك صندوقين او 3 صناديق كل يومين. يعني كل يومين بتاخذ من صندوق الجواهر تقريبا 75 جوهرة او 50 جوهرة كل يومين، بدل ما تستنى اسبوع عشان يطلع لك صندوق جواهر. لا، بالثغرة هاي اللي بدي اشرحها اليوم بس بيومين بتاخذ صندوق جواهر، تاخذ 2 كل يومين بيطلع لك صندوق جواهر. فصراحة هي ثغرة يعني جدا حلوة وجدا خرافية، فالطريقة مضمونة 100%. فانتوا بتعرفوا يعني انا قبل ما انزل اشي على قناتي بكون مجربة بنفسي، فالطريقة مضمونة 100%. وانا قبل ما اضر مشتركيني بجربها على نفسي، ما بحب اضر مشتركيني، فانا جربتها الحمد لله وزبطت معي، فحبيت اشارككم هاي الثغرة. فخلينا ندخل في الطريقة. طيب يا شباب، اول اشي بكون عندكم صندوق جواهر، صح ولا لا؟ بكون عندكم صندوق جواهر. لازم تتأكد قبل ما تسوي الثغرة ان تكون اللغة عندك انجليزي. فاهمين علي كيف؟ اللغة تكون عندك انجليزي. انا شو الان عندي عربي، فشو بروح بسوي؟ بروح بحولها انجليزي. فاهمين علي كيف؟ بروح بحولها انجليزي. خلينا نحولها انجليزي، لان لازم من شروط الثغرة ان الثغرة انها تكون انجليزي. فاهمين علي كيف؟ هاي حولناها انجليزي، بعدها بنرجع للعبة. بعد ما ترجعوا للعبة طبعا لازم تكون اللغة انجليزي، شرط لازم تكون اللغة انجليزي. شو بتسووا؟ بتحط يعني خلاص بتقيم الجيم بوكس، بتقيم صندوق الجواهر، تستنى شوي 27 ثانية على عبين ما هو مقيوم الصندوق. فاشوفوا والله الموارد معي ملان وين والله ما عارف شو اسوي، شو اطور. نشوف هي مش نطورها بالله مفلل خلاص. هين طب هاي لا، ما بنفعش. فخلينا بموضوعنا. هاي جبنا صندوق الجواهر، اخذنا 25 جوهرة. فاهمين علي كيف؟ كم جوهرة اخذنا؟ 25 جوهرة. عطول اول ما تقيم صندوق الجواهر بتروح على اللغة. حلو، بتروح على اللغة. وخلينا اعدلكم يعني كم واحد، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بتروح على اللغة العاشرة. فاهمين علي؟ يعني بعد ما تقيم صندوق الجواهر على طول بتروح على الاعدادات، بتغير اللغة، بتحط هاي اللغة شايفينها هاي، واللي هي بتكون الخيار العاشر. ها بنحطها، وبعدها يعني خلاص تغير لغة اللعبة. فبعدها بتستنوا يومين بتلاقي طالع لك صندوق. مش بتستنى اسبوع عبين ما يطلع لك صندوق، بتستنى يومين بيطلع لك صندوق او صندوقين في يومين او 3 ايام. فصراحة هي طريقة جدا حلوة وجدا اعجبتني. اتمنى انكم استفدتوا من الشرح. فبس يا شباب يعني هم نكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. اعجبك المقطع لا تنسانا من دعمك يا حلو، حط لايك واشترك بالقناة، وما بدي اوصيكم على الدعم. حبايبي مع السلامة.